السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نشوفو التتمة ديال التمرين ديال لي روكيت. كنا شفنا الأسئلة من 1 حتى ل7، كانو تقريبا الأسئلة غير ديال السيليكسيون. فهاد لابارتي ديال لابارتي الثانية من التمرين غادي نشوفو دي روكيت من نوع آخر. واخا نشوفو السؤال رقم 7 شنو تيقول: affiche le ID des candidats, le nom et les notes obtenues de chaque matière. دونك شنو بغينا حنايا؟ بغينا الاي دي ديال الكانديدا و لو نون و لي نوت، بغينا حتى لي ماتيير. دونك هنايا تقريبا عندي 3 ديال لي طابل، 4 ديال لي شون، ولكن كاينين 3 ديال لي طابل. نمشي لاباز دوني عادي، كريي، كليكي لا كريي دو روكيت، تنكليكي عليها عادي، تختار لي طابل ديالي، دبل كليك دبل كليك دبل كليك، فهم شنو بغيت؟ ايديت كانديدا نغليسي tout simplement لو نون نغليسي، بغيت الماتيير وبغيت لا نوت ديالها، دونك ناخد الماتيير و لا نوت ديالها. فوالا لي روكيت ديالي ساهله، كليكي على افيشي. فوالا شنو عطاني هنايا؟ عطاني السميات ديال لي كانديدا، و عطاني الماتيير، و عطاني لي نوت ديالها. ولكن انا مبغيتش بحال هكدا، بغيت مثلا ندير غوغروبمون بالسميات، منديرش غوغروبمون بلي ماتيير. شنو كندير؟ كنرجع لمود كرياسيون و كنجي لهنايا تنكليكي مثلا على هاد لوشون و تنكليكي على غوغروبمون. فوالا دونك هنا ولا عندي غوغروبمون بالايديت كانديدا. دونك كليكي على افيشي. الا لاحظتو معايا هنايا شنو عندي؟ عندي مثلا كانديدا نيميرو 1 شنو عندو؟ ليستواغ، عندو لي ماتيير ديالو كاملين هنايا وبلي نوت ديالو. من بعد كيجي الكانديدا الثاني لي ماتيير ديالو و لي نوت. دونك نقدر نغروبي باش ما بغيت. دونك هذا بالنسبه للسؤال رقم 7. غندير كونترول اس بور سوفغاردي ونخلي روكيت 7. دابا غندوزو لا روكيت اولا السؤال رقم 8. السؤال رقم 8 شنو تيقول؟ afficher la note minimale et maximale pour chaque matière. دابا تنفكر دائما فيما نشوف شي روكيت خصني نفكر شنو هما لي شون اللي عندي وشنو هما لي طاب اللي عندي. يعني عندي شنو عندي؟ لا نوت وعندي الماتيير، دونك غيكون عندي جوج لي شون، يعني لا نوت والماتيير. هنايا عندي لا نوت خاصها تكون المين والماكس، يعني يكون عندي جوج لي شون، وحده ديال المين وحده ديال الماكس، ويكون عندي واحد لو شون ماتيير. هنايا نشوف عاوتاني لي طابل، شنو هما لي طابل اللي عندي. يعني ما نحتاجش مثلا كانديدا، غنحتاج غير الماتيير ونحتاج لي نوت. دونك نمشي لاباز دوني ونكري الروكيت، توجور كريي، كليك على الروكيت، كليك على ماتيير وكليكي على نوت وندير فيرمي. شنو بغيت؟ ماتيير، كليكي عليها، نقدر ندير حتى بالعربيه وندير لا نوت. انا بغيت المين وبغيت الماكس، دونك تنجي هنايا كنكليكي على ريغروبمون. تابعوا معايا هنا شنو تندير؟ تنختار المين. نقدر عاوتاني ناخد نفس لوبشون ونجي هنا وندير ليه الماكس. دونك هنا نقدروا نفس لوبشون نخدموه جوج المرات، نجليسيو هنا ونجليسيو هنا، غير هنا الافيش ناخدو منه بعض المعلومات، وهنا نقدروا ناخدو منه معلومات اخرين. يعني في نفس الوقت نقدروا نستعملوا واحد لوبشون جوج المرات. كليكيو على افيشي ولا اكزيكيتي. دونك هادو هما لي ماتيير وهادو هما لي نوت. انتبهوا معايا هنا عندي مين دو نوت ماكس دو نوت. نقدر مود كرياسيون نجي هنايا مثلا نقدر ندير المين ولا نكتب نوت مين دو بوان. يبقى كندير دو بوان
باش كيعطيني بحال ديك لالياس، وندير ماكس 2 بوان. تابعو راك درت بوان فيركيل غلطت، دونك خصها تكون 2 بوان صافي. وكليكي على اكزيكيتي. هنا باش كتبان لا روكيت مقاده. داكوغ، دونك هذا بالنسبه للسؤال رقم 8. نمشيو للسؤال رقم 9. شنو عندنا؟ créer une requête moyen général qui calcule la moyenne générale de chaque matière. دونك هنا بغينا المعدل العام ديال كل كونديدا. فوالا، دونك خصنا نحسبوه. باش نحسبو المعدل العام، لا فورميل جينيرال باش كنحسبو المعدل العام هي كنشوفو كل ماتيير وكنضربوها في لا كويفيسيون ديالو، المعامل ديالها، وكنقسموها على معدل، وكنقسموها على المجموع ديال المعاملات. نشوفو بعدا طابل ماتيير. فوالا، عندي اللغة العربية 4، فرنسية 4، إنجليزية 4، الاجتماعية 3، الرياضيات 7، علوم الحياة والأرض 5، فيزياء والكيمياء 6. تقريبا بحال ديال الباك. واخا نمشيو للروكيت. كريو روكيت ونشوفو. يعني كانديدا ماتيير نوت، دير فيرمي. غادي ناخد هنايا اديت كانديدا و لو نون ديالو، ندير غوغروبمون. وهنا غناخد واحد لو شون اللي هو اللي غادي نحسب فيه لو موين جينيرال. داكوغ، باش نحسب لا موين جينيرال خصني واحد ليكسبرسيون. تنكليكي على جينيراتور و تنشوف نديرو لا سوم. كاينه لا فونكسيون ديال لا سوم، دونك نقدر نكتبها ديريكت بلا ما نبقى نقلب عليها. الا كنت عارف لا فونكسيون ولا مات نقدر نكتبها ديريكت. ندير سوم بحال لي بارونتيز ياك، ونمشي نقلب على نوت. فين هي لا نوت؟ باز دوني، شوف لي تاب نوت، ناخد لا نوت. دونك نتابعو معايا، ولات عندي لا سوم ديال لا نوت مضروبة فاش الكويفيسيون. تابعو معايا. دونك نحاول نحيد هادو لي زيكسبرسيون، وندير عاوتاني مقسومة على لا سوم ديال لي نوت فوا، غندير عاوتاني لا سوم ديال اش بحال بارونتيز ديال كويفيسيون. فين عندي؟ فوالا، دونك هذا هو الكويفيسيون ديالي. دونك هادي الفورميل السوم ديال لي نوت فوا لي كويفيسيون مقسومة على لا سوم ديال لي كويفيسيون. اوكي، دونك نكليكي على اوكي، ونجي هنايا بلاصة غروبمون غندير اكسبرسيون. دونك نكليكي على افيشي، نتابعو معايا. فوالا، دونك هادو هما المعدلات، ولكن مبغيتهمش يبانو بهاد الطريقة، بغيت يبانو ليا غير جوج الأرقام ورا الفاصلة. ميبانش ليا هادو راه تقريبا شي 10 ديال الأرقام. دونك غنمشي مود كرياسيون وغنستعمل فونكسيون أخرى. دونك نكليكي هنايا، كليكي على جينيراتور، تخرج ليا ليكسبرسيون ديالي ونعاود نقادها. هنايا غادي نستعمل الفونكسيون راوند. دونك نحاول ندير كونترول اكس، نكتب لا فونكسيون ديالي راوند بحال لي بارونتيز
نكتب لا سوم يعني ليكسبريسيون اللي كان عندي هو كونترول في بوان فيرغيل وندير جوج ونسد البارونتيز كليكي لا اوكي افيشي دونك نتابعو معايا ولا عندي جوج الارقام ورا الفاصله دونك السميه ديال لي كونديدا ولا موين جينيرال نمشيو للسؤال ديال مركب بدا كونترول اس بور سوفغاردي كونترول اس كليكي لا اوكي دونك هاهي تسجلات نمشي لا كيستيون 10 انتبهوا معايا هنا عندي واحد النوع اخر من لي روكيت حنا غادي نشوفوه شنو السؤال المطلوب كانديدا سي 1 الا تكون عندنا واحد لا طابل كي table candidat C1 qui contient que les candidats de la classe C1, puis définir une clé primaire de cette table. Donc هنا شنو غادي نديرو شنو المطلوب منا نكري واحد لا طابل سميتو candidat C1 ويكونوا فيه غير لي كانديدا اللي في لا كلاس C1. دونك حنا تنعرفو ان لا طابل اللي عندنا ديال الكانديدا شنو فيه لا كلاس C1 و C2. دونك حنا نكريو طابل جديده سميتها كانديدا C1 وفيه غير لي كانديدا اللي كينتميو لا كلاس C1. دونك نمشيو لباز دوني كريي روكيت. دونك هنا نحتاجو غير طابل واحد اجوتي فيرمي. دونك نكليكي هنايا كليكي على شيفت وكليكي هنا باش نسيليكسيوني كلشي ونجرب بحال هكدا. قولي واش اني نبقى نجليسي بالواحد بالواحد نقدر نجليسيهم كاملين الا فوا. نمشي هنا الكلاس وندير الكونترانت ديالي هي سي 1 اونطري اكزيكيتي. فوالا شنو عندي غير لي كانديدا اللي في لا كلاس سي 1. الا مشينا كانديدا غادي تلقاو شنو عندنا سي 1 و سي 2. دونك نرجع لا روكيت 10 نرجع للمود كرياسيون. انتبهوا معايا هذه روكيت سيليكسيون باش غادي نحولوها لروكيت دو كرياسيون. انتبهوا معايا هاهي من سيليكسيون غنحولوها لروكيت دو كرياسيون. كليكي نسميه كانديدا سي 1 كانديدا سي 1 ندير مثلا تيري نسميها سي 1 نركلها اوكي. دونك تابعوا معايا هنا راه ولات عندي مود كرياسيون. غنجي نكليكي لا اكزيكيتي ولي كولي ويلين دوز نوفيل طابل. قالك واش عندك تميلي لين واش تكوني في طابل جديده نقول لهم وي. دونك نتابعوا معايا شنو اللي عندي هنايا تكريات لي طابل جديده وفيها 8 ديال لي كانديدا. دونك شنو تنستافدو من هنايا اننا كاين انواع اخرين ديال لي روكيت. كنا كنخدمو غير لي روكيت سيليكسيون دابا ولينا كنخدمو لي روكيت دو كرياسيون. نمشيو لا كيسيون رقم 11. قالك اجوتي لي كانديدا دو لا كلاس C2 دون لا طابل C1. نسينا مدرناش لا كلي بريمير. دونك لا كلي بريمير مود كرياسيون بوطون دروا مود كرياسيون ونجي هنايا كليكي لا كلي بريمير. دونك صافي كونترول اس بور سوفغاردي. دونك انا صابت لا طابل ديالي. نمشيو للسؤال رقم 11 اللي هو هاد السي 1 اللي صابناه غنأجوتيو فيه لي كانديدا اللي في لا كلاس 2. يعني هنا غتكون عندنا روكيت دو ميزاجور. كنمشي عاوتاني كريي كنمشي كريي création de requête candidat ajouter fermer sélectionner tout
glisser, contrainte C2, entrée. هنايا عندي كنا شفنا كرياسيون، دابا نشوفو لاجو، يعني كيتاجوتاو. كليكي هاد لا روكيت فين بغيتي تاجوتيها اش من طابل، غنعطيه كونديدا C1 اللي كرييت. غنكليكي لا اوكي، ومن بعد نكليكي لا اكزيكيتي. دونك قال لي غادي تاجوتاو 10 ديال لي لين، وي. دونك غنمشي دابا هنايا C1 تابو، ولاو عندي لي كونديدا كانوا عندي 8، ومن بعد زادو عندي لي زوطخ. دونك هادي هي لا روكيت ديال لاجو. CTRL S sauvegarder، CTRL S sauvegarder. واخا نمشيو دابا la question 12. Ajouter un champ âge dans la table candidat puis remplir ce champ. دونك انا شنو عندي؟ غنزيدو واحد لو شون âge في لا طابل كونديدا وغادي نعمروه. دونك ديجا سبقنا عندنا لا فورمول كيفاش حسبنا لاج. دونك نكريو شون جديد وغادي نعمروه في لا طابل كونديدا. هنايا اول حاجه غنمشي لطابل كونديدا، وهذا مود كرياسيون، اجيتي واحد لو شون سميتو اج، لو تيب ديالو نديرو نيميريك. نقدر هنايا نشوف نعطي اونتي يعني عدد صحيح طبيعي. كونترول اس، دونك نرجع مود في دو دوني نشوف، فوالا دونك هو تزاد عندي. دونك انا شنو ندير فيرمي، نمشي كريي روكيت، لا سيليكسيوني غير كونديدا، فيرمي، ناخد لاج، وهنا غندير ميزاجور. دونك هنا غنكتب ليكسبرسيون اللي كيحسب ليا لاج. غنشوفو واش من سؤال استعملناه. نشوفو السؤال رقم 4 لا اي لاج. دونك نمشي ناخد ليكسبرسيون غير من السؤال رقم 4. دونك روكيت 4 بوطون دروا مود كرياسيون، فوالا. دونك نوريك لا جينيراتور، ناخد ليكسبرسيون كامل بحال هكدا. كونترول سي، من بعد نرجع لا روكيت ديالي ونجي هنايا جينيراتور ندير كونترول في. اوكي ندير اكزيكيتي، هي عندك واحد البوان. دونك انا خصني نفيريفي، كليكي على جينيراتور، دات ديف، نقدر نحيد ليه لالياس، ونكليكي لا اوكي اكزيكيتي. وي قلت واش دير لي الميزاجور ديال 18 ديال لي لين، وي. دونك في هاد لو كان مزيان نطيحو في الاخطاء باش نعرفو كيفاش نصحوهم. نمشيو لا دات بليتو نمشيو لطاب كونديدا، فوالا. دونك هو حسب لينا لاج في 2000، فوالا. دونك راه حسب لينا لاج اكزاكت. حنا في 2020 واللي تزاد في 2000 راه عنده 20 ans. هادي بالنسبة للسؤال رقم 12. كونترول اس بور سوفكاردي. غنشوفو دابا السؤال رقم 13. ترانسفورمي لي نون دي كانديدا اون ماجيسكيل، يعني السميات ديال لي كانديدا رجعهم ماجيسكيل، يعني هنا تكون عندنا غير ميزاجور.
دونك نمشيو لا باز دوني. هنايا كنمشي عاوتاني كنكريي روكيت دبل كانديدا، دبل كليك، غادي ناخد لو نون بيان سير الماجيسكيل نابليكيها غير على لو نون بالفرونسي. هنايا غنحولها روكيت دو ميزاجور، نمشي نكليكي جينيراتور، نكتب هنايا دونك اون برانسيب هنا كاينه واحد لا فونكسيون سميتها ماجيسكيل، دونك نقدر بلا ما نقلب عليها نقدر نكتبها ديريكت ونقلبو عليها احسن. ماجيسكيل اونتر بارونتيز نمشيو لي طابل كانديدا نون فوالا وندير اوكي. دونك هنايا شنو درت؟ رجعت هاد لو شون هذا عطيتو لا فونكسيون ماجيسكيل، هاد لو شون هذا عطيتو لا فونكسيون ماجيسكيل. نشوفو بعدا لي كانديدا دونك سمياتهم ديجا اون ماجيسكيل. فهاد لوكا هادي نقدر نقلب لا روكيت نرجعهم هنايا مينيسكيل minuscule exécuter. Il y a aussi de la mise à jour ديال التمنتاج ديالي نقول له وي. دونك نمشي لطابل كونديدا تا هو معايا كاع السميات ولاو مينيسكول. دونك نقدر من بعد شونجي لا روكيت ديالي ونرجع ماجيسكيل. ماجيسكيل crier exécuter oui نمشي لطابل كونديدا ونرجع ماجيسكيل. كنتمنى ان التمرين يكون مفهوم مزيان وفهمتوا الفرق ما بين روكيت سيليكسيون، روكيت ديال كرياسيون، روكيت ديال لاجو، روكيت ديال ميزاجور.